تمييز الأعداد 3 إلى 10 بالمفرد فاصلة 2 المظاهر الإعجازية في لغة المسيح الموعود عين العربية فاصلة 42 جهة النشر بساط أحمدي. المظاهر الإعجازية في لغة المسيح الموعود عين العربية فاصلة 42 تمييز الأعداد 3 إلى 10 بالمفرد فاصلة 2 ملحوظة: من يشق عليه قراءة المقال كله بإمكانه بعد المقدمة الانتقال إلى النتيجة والتلخيص. الأرقام 1، 2، 3، 4 هي إشارات للمراجع في الهامش. الاعتراض: قيل بخطأ المسيح الموعود عليه السلام في تمييز الأعداد الواردة في الفقرات التالية. 1. يموت بعلها وأبوها إلى 3 سنة كرامات الصادقين. 2. ثم ما استعجلت في أمري هذا بل أخرته إلى 10 سنة حمامة البشرى. 3. فألهمني ربي أنه سيقتل بعذاب شديد بحربة في 6 سنة في يوم قرب يوم العيد، وكتب إلي أني ألهمت أنك تموت بالهيضة إلى 3 سنة نجم الهدى. 4. وبشرني ربي بأنه يموت في 6 سنة في يوم دن من يوم العيد بلا تفاوت حجة الله. 5. فلما انقضى 4 سنة من الميعاد حجة الله. 6. أعني وقت العصر الذي هو 3 ساعة من الأيام المتوسطة. الخطبة الإلهامية. 7. وأشهد عليه 10 عدل من الرجال. حجة الله باقة صاد 124. ووفق زعم المعارضين فإن الخطأ وارد في إيراد تمييز الأعداد بصيغة المفرد رغم وجوب كونها بصيغة الجمع، فبدلا من القول 3 سنة 10 سنة 6 سنة 4 سنة 3 ساعة 10 عدل كان لا بد من القول 3 سنوات 10 سنوات 6 سنوات 4 سنوات 3 ساعات 10 عدول. والسبب في ذلك وفق زعمهم أن القاعدة النحوية توجب في تمييز الأعداد من 3 إلى 10 أن يكون بصيغة الجمع وليس المفرد. وقد عزا هؤلاء السبب في هذه الأخطاء إلى العجمة التي هي طابع المسيح الموعود عليه السلام والتي تغلبوا على تطبعه وفق زعمهم والعياذ بالله. نقطة. المقدمة. لقد أثبتنا في المقال السابق ورود هذه الألفاظ أو ما يشابهها في القرآن الكريم وفي كتب الأدب العربي والإسلامي عن كبار المفسرين والكتاب المشهود لهم بعلمهم وفصاحتهم مثل ابن كثير وابن عساكر. فما هو التوجيه النحوي واللغوي لمثل هذا التمييز للأعداد 3 إلى 10 بلفظ المفرد؟ أولاً لابد أن نجزم أنه لا خطأ وارد في كل الفقرات أعلاه البتة ولا عجمة مست كل هذه الفقرات قطعاً، وذلك لأن القاعدة النحوية المتعلقة بتمييز هذه الأعداد هي أعم وأشمل وأوسع من القاعدة التي يعلمها المعارضون، فالقاعدة لا تجيز بأن تضاف الأعداد ما بين 3 إلى 10 إلى صيغ الجمع فقط، بل إلى ما هو في معنى الجمع أيضاً كاسم الجمع واسم الجنس، فألفاظ التمييز الواردة فيها سنة، ساعة، عدل تحمل على معنى الجمع، وجائز أن تبقى على صيغتها دون أن تجمع عند تمييزها للأعداد كما سنوضحه أدناه وفق توجيهين مختلفين. نقطة. التوجيه الأول: إمكانية إضافة هذه الأعداد إلى ما هو في معنى الجمع كاسم الجنس واسم الجمع. وفق بحث مستفيض في مسألة تمييز الأعداد 3 إلى 10 خلصنا إلى النتائج التالية. يجوز إضافة الأعداد 3 إلى 10 ليس فقط إلى صيغ الجمع بل إلى ما هو بمعنى الجمع وإن لم يكن جمعا في اللفظ. مثل اسم الجنس واسم الجمع 1، 2، 3، 4. من النحاة مثل المبرد والمازني من يقيد هذه الإضافة إلى الجمع الذي يدل على القلة وليس الكثرة، مثل جمع المذكر والمؤنث السالم وبعض صيغ جموع التكسير واسم الجمع الذي للقلة 2، 3، 1. إلا أنه من النحاة من يجيز الإضافة أيضا إلى جمع الكثرة أيضا مثل ابن عصفور الإشبيلي والفارسي. 4.
من الألفاظ التي بمعنى الجمع وتجوز في هذه الإضافة هي اسم الجمع، وهو ما لا مفرد من لفظه مثل رهط وقوم، واسم الجنس على نوعيه الجمعي والإفرادي، فالجمعي هو ما يفرق بينه وبين مفرده على الأغلب بتاء التأنيث أو بياء النسبة، مثل شجر شجرة وعرب عربي. وأما اسم الجنس الإفرادي فهو الذي يقع على القليل والكثير مثل عسل ماء هواء. من النحات من يجيز القياس على هذه الإضافة لاسم الجنس واسم الجمع، مثل الفارسي وابن علج الإشبيلي وابن عصفور في كتابيه المقرب وشرح جمل الزجاجي وابن هشام 1 2 3 4. فالمحصلة أن إضافة هذه الأعداد لاسم الجمع واسم الجنس بشقيه الجمعي والإفرادي جائزة نظرا لدلالة هذه الأسماء على الجمع وشبهها به. ينظر التفصيل في الهامش 10. النتيجة. وبذلك يتضح من كل هذا أن الأعداد 3 إلى 10 يمكن إضافتها للفظ الجمع، وكذلك للفظ المفرد إذا كان بمعنى الجمع كاسم الجنس واسم الجمع، سواء أكان جمع قلة أو جمع كثرة أو ما يدل عليها. بمعنى آخر يمكن إضافتها إلى ما يقع على القليل والكثير من حيث المعنى. نقطة. التوجيه الثاني من باب حمل اللفظ على المعنى في اللغة. لقد غفل المعارضون أننا في لغتنا العربية عند تمييز الأعداد من 3 إلى 10 بكلمة 100 يأتي هذا التمييز بالمفرد وليس بالجمع، فنقول 300 400 الأخ. وعلى هذا يقاس في العبارات قيد البحث سنة وساعة وعدل. وهذا يقودنا إلى التساؤل: لماذا تكون إضافة الأعداد 3 إلى 10 إلى كلمة 100 مفردة عادة وليست بالجمع كما تقول القاعدة عامة؟ يجيب على هذا السؤال ابن عصفور في كتابه المقرب فيقول: وأما قولهم 300 فلأن 100 في المعنى جمع، المقرب 308. فأي جمع تحمل عليه كلمة 100؟ أولاً أن تكون بمعنى 100، مثل ما يفهم من كلام سيبوي في تعليله لإفراد كلمة 100 عند إضافة الأعداد لها حيث جاء. قال سيبويه: وذكر مع ذلك أنه قد جاء في الشعر الواحد يراد به الجمع وأنشد: في حلقكم عظم وقد شجين 3 يريد في حلوقكم. وقال آخر: كلوا في بعض بطنكم تعفوا فإن زمانكم زمن خميس 4. الأصول في النحو 1 على 314. فقد حملها سيبويه على معنى الجمع كما حمل بطن على بطون. والثاني أن تكون بمعنى جمع أعداد وبالأخص جمع عشرات، فالمئة هي 10 عشرات 7 8 كما يقر به محمد عبد العزيز النجار حيث جاء. إذا كان التمييز لفظ 100 فإن لفظها مفرد وإن كانت جمعا في المعنى لأنها 10 عشرات وهو حد جمع القلة. ضياء السالك إلى أوضح المسالك 4 على 103. وكل هذا يتوافق مع أسلوب حمل اللفظ على المعنى في اللغة العربية. فقد جاء في كتاب الحمل على المعنى في العربية للدكتور علي عبد الله حسين العنكبي ما يلي عن وقوع المفرد بمعنى الجمع. وقوع المفرد بمعنى الجمع يجيء كثيرا في الكلام نثرا وشعرا لأن المفرد يدل على الجنس وهو أصل للجمع. وإذا كان في الكلام ما يدل على أنه مراد به الجمع جاز الإفراد، لان الغرض الدلالة على الجنس والواحد يحصل به المراد من ذلك. قال ابن جني: ووقوع الواحد موقع الجماعة فاش في اللغة. وعن النكرة جاء في نفس الكتاب ما يلي: المفرد النكرة يؤدي معنى الجمع لأن النكرة تفيد الجنس الذي يدل على القليل والكثير، كما أن الواحد يقع موقع الجمع لأنه أصل له ولعدم حصول اللبس في الكلام. وتابع الكاتب قائلا: قال أبو عبيدة: والعرب تلفظ بلفظ الواحد والمعنى يقع على الجميع.
ومن أمثلة الحمل على المعنى في العدد والمعدود ما ذهب ليه الزمخشري في تفسيره للآية وقطعناهم 12 أسباطا أمما الأعراف 161 حيث حمل الجمع أسباطا على معنى المفرد قبيلة، وفقا لما جاء في توضيح المقاصد كما يلي: وأجاز بعضهم أن يميز بجمع صادق على الواحد منه، وجعل الزمخشري منه قوله تعالى وقطعناهم 12 أسباطا أمما. 1. والمراد وقطعناهم 12 قبيلة، كل قبيلة أسباط لا سبط فأوقع أسباطا موقع قبيلة. توضيح المقاصد والمسالك بشرح ألفية ابن مالك 3/1327. فكما يمكن حمل 100 على معنى الجمع وأسباطا على معنى المفرد، كذلك يمكن حمل الكلمات سنة وساعة المفردة على معنى الجمع. نقطة. انطباق هذه التوجيهات على عبارات المسيح الموعود عليه السلام. إذن هذه هي التوجيهات التي تنطبق على عبارات المسيح الموعود عليه السلام المعترض عليها. فكيف تنطبق؟ أولاً لا بد من التنويه إلى أن هذه الكلمات سنة، ساعة، وعدل كلها أسماء جنس أو ما بمعناه، أو نكرات تفيد الجنس الذي يدل على القليل والكثير، فيمكن أن تحمل على معنى الجمع وفق التخريجات المذكورة أعلاه. ويؤكد ما أوضحناه أعلاه ما جاء في كتاب الإنصاف في مسائل الخلالف بين النحويين الكوفيين والبصريين، حيث جاء: والثلاثة وما بعدها من العدد إلى 10 يضاف إلى الجمع لا إلى المفرد، فلا يقال 3 ثوب ولا 10 درهم. قلنا إنما لا يضاف إلى ما كان مفردا لفظا ومعنى، وأما إذا كان مفردا لفظا ومجموعا معنى فإنه يجوز إضافتها إليه. ألا ترى أنه يجوز أن تقول 3 رجلة وإن كان مفردا لفظا لأنه مجموع معنى، وكذلك قالوا 3 نفر و3 قوم و9 رهط. قال الله تعالى: وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض النمل 48. وأضيف العدد إلى هذه الأسماء وإن كانت مفردة لفظا لأنها مجموعة معنى، فكذلك ههنا أشياء مفردة لفظا مجموعة معنى كطرفاء وحلفاء وقصباء، فجاز أن يضاف اسم العدد إليها. الإنصاف في مسائل الخلاف بين النحويين البصريين والكوفيين 2/675. نقطة. كلمة عدل. فأما بالنسبة لكلمة عدل الواردة في الفقرة الأخيرة من الفقرات المعترض عليها، فهي مصدر واسم جنس أو بمنزلة اسم جنس، ويستوي فيه المفرد والجمع، ويقع على القليل والكثير، حيث جاء في لسان العرب ما يلي: ويقال رجل عدل ورجلان عدل ورجال عدل وامرأة عدل ونسوة عدل، فهو لا يثنى ولا يجمع ولا يؤنث، فإن رأيته مجموعا أو مثنى أو مؤنثا فعلى أنه قد أجري مجرى الوصف الذي ليس بمصدر. وعن المصدر جاء في كتاب اللمحة في شرح الملحة 1/348. والمصدر اسم مبهم يقع على القليل والكثير، ولا يثنى ولا يجمع لأنه بمنزلة اسم الجنس، والجنس لا يثنى ولا يجمع. ويقول ابن جنين عن المصدر ما يلي: ولا يجوز تثنية المصدر ولا جمعه لأنه اسم الجنس ويقع بلفظه على القليل والكثير، فجرى لذلك مجرى الماء والزيت والتراب، فان اختلفت أنواعه جازت تثنيته وجمعه. تقول قمت قيامين وقعدت قعودين. اللمع في العربية لابن جني صاد 49. وعن المصدر وإغنائه عن الجمع جاء في كتاب الحمل على المعنى في العربية ما يلي: المصدر يدل على الجنس فيقع على القليل والكثير، ولذلك يستغنى عن جمعه وتثنيته وتأنيثه. فعدل مشابهة للكلمات رهط، قوم، ضاد، واو، ركب، واو، سفر، واو، صحب.
وتندرج تحت نفس النوعية من أسماء الجمع أو اسماء الجنس التي تدل على الجمع، والتي جاء مثيلها في القرآن الكريم كتمييز مفرد لهذه الأعداد 3 إلى 10 كما في الآية: وكان في المدينة 9 رهط النمل 49، وقوله النبي صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون 5 ذود صدقة. وقد سبق وفصلنا أن ما يدل على الجمع ممكن أن يكون تمييزا للأعداد 3 إلى 10 رغم عدم اعتبار لفظه جمعا وفق مصطلح النحاة، وبذلك يمكن حملها وفق التوجيه الأول على اعتبارها اسم جنس بمعنى الجمع، ومن يريد أن يعتبرها صيغة مفرد فله أن يحملها على الجمع وفق التوجيه الثاني من حمل اللفظ المفرد على معنى الجمع. وبذلك تصح فقرة المسيح الموعود عليه السلام حيث قال: 10 عدل من الرجال. نقطة. كلمة سنة. فعن كلمة سنة يقول ابن عقيل في شرحه للألفية ما يلي: والسنون جمع سنة، والسنة اسم جنس مؤنث. شرح ابن عقيل على ألفية ابن مالك 1/63. وكلمة سنة نظير كلمة 100، وهما تنتميان عند النحاة إلى نفس الباب من حيث الإفراد والجمع والإلحاق بجمع المذكر السالم. لذا فالمشابهة كبيرة بين الكلمات سنة واو 100 من حيث الجمع والإفراد، فنقول سنة سنون وسنين وسنوات و100 ومؤن ومئين ومئات. وحيث أن 100 لا تجمع في الغالب ويجوز جمعها أيضا عند إضافة الأعداد 3 إلى 10 إليها، وهي من نفس باب سنة من حيث الإفراد والجمع وكونها اسم جنس مثلها، فلا عجب أن تجري سنة مجراها عند إضافة الأعداد 3 إلى 10 إليها، فتحمل سنة على معنى الجمع من منطلق حمل لفظ المفرد على معنى الجمع، لنقول 606 سنة. وهذا ما قد يندرج أيضا تحت باب آخر من الحمل على المعنى في اللغة، وهو ما يعرف بحمل النظير على النظير للتشابه اللفظي أو المعنوي أو كليهما معا. وعن هذا الباب جاء في كتاب الحمل على المعنى: حمل النظير على النظير للشبه اللفظي، وقد سماه ابن جني القياس اللفظي. وقد ذكر ابن السراج هذا النوع من الحمل وقال: وكثيرا ما يعملون الشيء عمل الشيء إذا أشبهه في اللفظ وإن لم يكن مثله في المعنى. الحمل على المعنى 16 إلى 17. ومن كل هذا يصح حمل لفظ سنة المفرد على معنى الجمع سنوات، كما حملت 100 على معنى مئات، وفق ما أقر به سيبويه حسب التوجيه الثاني، لتصح بذلك كل عبارات المسيح الموعود عليه السلام من 6 سنة 3 سنة وما شابهها. وإذا كانت كلمة 100 قد حملت على معنى الجمع بإضافتها إلى هذه الأعداد من منطلق كونها 10 عشرات كما جاء في ضياء السالك، أفلا يجوز حمل كلمة سنة على معنى الجمع من نفس هذا المنظار لكونها 12 شهرا أو لكونها 4 فصول؟ فالمشابهة واضحة والإمكانية واردة. نقطة. كلمة ساعة. كلمة ساعة هي الأخرى اسم جنس يقع على القليل والكثير، فهي تعني الساعة الواحدة، وكذلك تعني فترة زمنية لجمع من الساعات، إذ نقول ساعة عصيبة أي فترة زمنية عصيبة قد تطول وقد تقصر، كما نقول قامت الساعة. ويقول الله تعالى في كتابه العزيز: بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر 47 القمر 47. إذن فهي وفق مذهب الفارسي فهي اسم جنس يقع على القليل والكثير، مثل كلمة صلاة ليل حسنة 6. فهي من هذا المنطلق تندرج تحت التوجيه الأول لمماثلتها بأسماء الجنس التي بمعنى الجمع، ويجوز إضافتها إلى الأعداد 3 إلى 10 لأنها تدل على الجمع، خاصة القليل منه.
كما أنها ممكن أن تحمل على معنى الجمع وفق التوجيه الثاني من الحمل على المعنى، فإذا كانت كلمة 100 قد حملت على معنى الجمع مئات، فمن باب أولى أن تحمل كلمة ساعة على ساعات، لأنها تقع بهذا المعنى أحيانا في اللغة مثل ما بين أعلاه. كذلك إذا كانت كلمة 100 قد حملت على معنى الجمع لأنها 10 عشرات كما بين أعلاه، فمن الممكن أن تحمل ساعة على معنى الجمع لأنها 6 عشرات. وبهذا ووفق التوجيه الثاني من حمل لفظ المفرد على معنى الجمع، يجوز حمل ساعة على معنى الجمع وإضافتها بلفظ المفرد إلى الأعداد 3 إلى 10، لتصح بذلك عبارة المسيح الموعود عليه السلام حيث قال 3 ساعات. نقطة. النتيجة والتلخيص. ثبتت صحة الفقرات المعترض عليها من كلام المسيح الموعود في تمييزه للأعداد 3 إلى 10 بلفظ المفرد سنة ساعة عدل، وذلك وفق مبدأ حمل لفظ المفرد على معنى الجمع، والمبدأ النحوي الذي يجيز هذا التمييز بالمفرد الذي يدل وينوب عن الجمع من أسماء الجنس وأسماء الجمع مثل رهط وقوم ونحل وبقر وشجر. فكلمة عدل هي مصدر في معنى الجنس أو اسم جنس يقع على القليل والكثير ويدل على الجمع، فيقال هو عدل وهما عدل وهم عدل. فعدل مشابهة للكلمات رهط، قوم، ضاد، واو، ركب، واو، سفر، واو، صحب، وتندرج تحت نفس النوعية من أسماء الجمع أو اسماء الجنس التي تدل على الجمع، ويجوز إضافتها للأعداد 3 إلى 10، فيجوز القول 3 عدل. وأما كلمة سنة فهي شبيهة ونظير كلمة 100 التي تضاف بالمفرد للأعداد 3 إلى 10، فنقول 300 و400. وقد أضيفت 100 بالمفرد إلى هذه الأعداد لحملها على معنى الجمع مئات، أو لأنها جمع عشرات أي 10 عشرات. وهكذا كلمة سنة التي يمكن أن تحمل على معنى الجمع وفق مبدأ حمل اللفظ المفرد على معنى الجمع، أو بقياسها على كلمة 100 من منطلق حمل النظير على النظير، فيمكن أن تحمل على معنى الجمع سنين، أو على أنها جمع 4 فصول أو 12 شهرا، فيجوز القول 3 سنة. وأما كلمة ساعة فهي تستعمل في اللغة للدلالة على القليل والكثير أيضا، فهي الساعة المعروفة والمحدودة، وهي فترة زمنية غير محددة، فقد تكون جمع ساعات، إذ نقول ساعة عصيبة أو قامت الساعة. فهي شبيهة بأسماء الجنس والجمع التي تقع على القليل والكثير، ويجوز إضافتها إلى الأعداد 3 إلى 10، كما أنها ممكن أن تحمل على معنى الجمع ساعات ككلمة 100 حيث تحمل على مئات. هذا وقد تحمل على معنى الجمع على أنها 6 عشرات مماثلة بكلمة 100 التي حملت على الجمع لكونها 10 عشرات، فيجوز القول 3 ساعة. وثبت بذلك من جديد أن لا خطأ ولا عجمة في كل هذه العبارات من كلام المسيح الموعود عليه السلام، ولكنها تطيع للغة ممن يمتلك ناصيتها بتعليم الله عز وجل الإعجازي. الهامش. ورد في كتاب الهمع للسيوطي عن إمكانية إضافة اسم الجنس لهذه الأعداد كما يلي: ملحوظة: التركيز على ما بين الأقواس المزدوجة. مسألة مميز العدد أو 10 فما دونها مجموع مضاف إليه إلا إن كان 100 وقد يجمع. وفي اسم الجمع والجنس. ثالثها إن استعمل للقلة جاز قياسا. همع الهوامع في شرح جمع الجوامع 2 على 345. وجاء أيضا في نفس الكتاب علامة اقتباس مزدوجة نقطة نقطة. وإن كان 3 فما فوقها إلى 10 ميز مجموع مجرور بإضافة العدد إليه نحو 3 أثواب و3 ليال و10 أشهر و10 سنين، ما لم يكن التمييز لفظ 100 فيفرض غالبا نحو 300، وقد يجمع أيضا نحو 300. أما 1000 فتجمع البتة نحو 3000.
وهل يجوز إضافته إلى اسم الجمع نحو 3 القوم أو اسم الجنس نحو 3 نحل؟ أقوال. أحدها: نعم، ويقاس إن كان قليلا، وعليه الفارسي وصحه صاحب البسيط لشبهه بالجمع ولروده. قال: 3 أنفس و3 ذود. وقال تعالى: وكان في المدينة 9 رهط النمل 48. والثاني: لا ينقص، وعليه الأخفش وابن مالك وغيرهما. والثالث: التفرقة بين ما يستعمل من اسم الجمع للقلة فيجوز أو للكثرة فلا يجوز، وعليه المازني. وعلى المنع طريقة: أن يبين باء من فيقال 3 من القوم و4 من الطير و3 من النحل، وهو في اسم الجنس أكد من اسم الجمع. ألف ها همع الهوامع في شرح جمع الجوامع 2 على 347. فيثبت من قول السيوطي ما يلي: أنه من الممكن إضافة الأعداد 3 إلى 10 إلى اسم الجمع واسم الجنس. الفارسي وصاحب البسيط في النحو يجوزون القياس عليه إن استعمل للقلة. ويؤكد كل هذا ما جاء في شرح التصريح على التوضيح للوقاد، حيث قال: ألفاظ الأعداد بالنسبة إلى الاستعمال 4 أنواع: واو مميز 3 والعشرة وما بينهما إن كان اسم جنس، وهو ما يفرق بينه وبين مفرده بتاء غالبا، كاف شجر وتمر، أو اسم جمع، وهو ما دل على الجمع وليس له مفرد من لفظه غالبا، كاف قوم ورهط خفض باء من تقول 3 من الشجر غرستها، واو 5 من التمر أكلتها، واو 10 من القوم لقيتهم، واو 9 من الرهط صحبتهم. قال الله تعالى: فخذ 4 من الطير البقرة 206. وعلل الأخفش امتناع الإضافة إلى اسم الجنس بأنه قد يقع على الواحد ولا يضاف هذا الجمع إلى الواحد، فكذا ما أشبهه. قال الموضح في الحواشي: قلت وكذا اسم الجمع بالنسبة إلى الصيغة، فإن صيغته كصيغة الواحد وإن كان لا ينطبق على الواحد، والدليل على أنه يعامل لفظا معاملة الواحد أنه قد يعود عليه ضمير الواحد ويفرد الخبر عنه، نحو الركب سائر. انتهى. وقد يخفض مميز اسمي الجنس والجمع بإضافة العدد إليه، فاسم الجمع نحو وكان في المدينة 9 رهط النمل 48. وفي الحديث: ليس فيما دون 5 ذود صدقة 3. وقال الشاعر من الوافر: 3 أنفس و3 ذود، لقد جار الزمان على عيالي. والذود من الإبل ما بين 3 إلى 10، وهي مؤنثة لا واحد لها من لفظها. كذا في الصحاح. وذاله الأولى معجمة والثانية مهملة. واو الأنفس جمع نفس وهي مؤنثة، وإنما أنث عددها لأن النفس كثر استعمالها مقصودا بها إنسان، قاله المرادي. واسم الجنس كقول جندل ابن المثنى من الرجز، كأن خصيه من التدلدل ظرف عجوز فيه 2 حنظل. فحنظل اسم جنس مخفوض بالإضافة على حد 9 رهط النمل 48، قاله الموضح، واتفق الجميع على الخفض باء من. وأما بالإضافة ففيه مذاهب: أحدها الجواز على قلة، وهو ظاهر كلام الموضح هنا تبعا لابن عصفور. والثاني الاقتصار على ما سمع، وهو مذهب الأكثرين. والثالث التفصيل في اسم الجمع، فإن كان مما يستعمل للقليل فقط نحو نفر ورهط وذود جازا، وإن كان مما يستعمل للقليل والكثير كاف قوم ونسوة لم يجز. حكاه الفارسي عن أبي عثمان المازني، وعلله المبرد بأن العدد لا يضاف لواحد ولا لما يدل على الكثرة، وأما 3 قروء البقرة 228 فمسموع. انتهى. وإن كان مميزها جمعا خفض بإضافة العدد إليه، نحو 3 رجال. ألف ها شرح التصريح على التوضيح أو التصريح بمضمون التوضيح في النحو 2 على 449. يتضح من كلام الوقاد في شرح التصريح ما يلي:
إمكانية إضافة هذه الأعداد إلى اسم الجمع وكذلك اسم الجنس. الإضافة لاسم الجنس جائزة وجائز القياس عليها على قلة، ويؤيد هذا الرأي ابن عصفور والموضح أي صاحب كتاب أوضح المسالك إلى ألفية ابن مالك وهو ابن هشام. نرى أن الخلاف واضح بين الأخفش وابن هشام في مسألة الإضافة إلى اسم الجنس، فالأخفش لا يجيزه لأن اسم الجنس ممكن أن يقع على المفرد، بينما ابن هشام يقول بأن اسم الجنس مشابه لاسم الجمع من هذه الناحية، فكلاهما قد يقع على المفرد ويعامل معاملة المفرد، فلا يرى ابن هشام أن تعليل الأخفش لرفضه الإضافة لاسم الجنس صحيحا. ولسان حال ابن هشام يقول: إن ما ينطبق على اسم الجمع ينطبق على اسم الجنس، فإذا جازت الإضافة لاسم الجمع جازت كذلك لاسم الجنس. وهذا ما يؤكده النحو الوافي عند حديثه عن تمييز الأعداد ما بين 3 إلى 10 بصيغة الجمع بقوله: وقد يغني عن الجمع ما يدل على الجمعية ولو لم يسمى جمعا في اصطلاح النحاة، وإنما يسمونه اسم جمع كقوم ورهط وغيرهما من أسماء الجموع، وكنحل وبقر وغيرهما مما يسمونه اسم الجنس الجمعي. والغالب في هذين النوعين أن يكون مجرورين بالحرف من مع ظهوره في الكلام، نحو 3 من القوم فازوا، و4 من الرهط تقدموا، و5 من النحل جمعت العسل، و6 من البقرة جلبت الغنى لصاحبها. أما جرهما بالإضافة فالأحسن مع صحة القياس الاقتصار فيه على المسموع، ومنه قوله تعالى: وكان في المدينة 9 رهط. وقوله عليه السلام: ليس فيما دون 5 ذود صدقة. النحو الوافي 4/527. يقر النحو الوافي بما يلي: جواز إضافة الأعداد 3 إلى 10 إلى اسم الجمع واسم الجنس إذا كان بمعنى الجمع، ويقصرها على اسم الجنس الجمعي من بين أسماء الجنس. يقر النحو الوافي بصحة القياس على هذا النوع من الإضافة. أما ابن عصفور في كتابه المقرب فيقول ما يلي عن الأعداد 3 إلى 10: وإن أضفتها إلى المعدود فإما أن تضيفها إلى جمع أو اسم جمع أو اسم جنس، ولا تضاف إلى مفرد. المقرب 306. فهو لا يفرق بين اسم الجنس الجمعي وغيره مثل النحو الوافي، ولكن ظاهر الكلام يدل على أن اسم الجنس لا بد أن يكون بمعنى الجمع لا المفرد، وهذا قد يشمل اسم الجنس الإفرادي أيضا الذي يقع على القليل والكثير مثل هواء ودم وعسل. وما يؤكد هذا المنهج لابن عصفور الإشبيلي هو أنه في شرحه لكتاب الجمل للزجاجي لم يفرق بين اسم الجنس الجمعي والإفرادي، بل قال: والمضاف إليه العدد لا يخلو من أن يكون جمعا أو اسم جمع أو اسم جنس. شرح جمل الزجاجي 125، ولم يقتصر قوله على اسم الجنس الجمعي كما فعل النحو الوافي. ولعل ذلك يرجع إلى منهجه في إجازة إضافة هذه الأعداد إلى جموع الكثرة على عكس منهج المبرد والمازني، حيث قال ابن عصفور: والمعدود لا يخلو من أن يكون له جمع قلة خاصة أو جمع كثرة أو الجمعان معا، فإن كان له أحدهما أضفته إليه بالضرورة، وإن كان له جمعان فالأحسن أن نضيفه إلى جمع القلة، وذلك أن جموع القلة إنما هي من 3 إلى 10، فنوسب بين العدد والمعدود. شرح جمل الزجاجي 124. نراه لا يمنع أن يكون المعدود من جمع الكثرة، ونظرا لكون اسم الجنس الإفرادي يقع على القليل والكثير وكلاهما جائز عنده في المعدود، فجاز عنده الإضافة إلى اسم الجنس الإفرادي أيضا، ولم يفرق بينه وبين اسم الجنس الجمعي في إضافتهما إلى هذه الأعداد، رغم وضوحه في تفصيل أنواع اسم الجنس بأنها نوعان: الجمعي والإفرادي، حيث قال في الهامش: اسم الجنس هو الذي لا يختص بواحد دون غيره من أفراد جنسه، نحو تراب، ويقابله اسم العلم. واسم الجنس قسمان: إفرادي نحو زيت، وجمعي نحو عرب. شرح جمل الزجاجي 139. من كل ما تقدم نخلص إلى ما يلي:
جواز إضافة هذه الأعداد إلى ما هو في معنى الجمع، ومن بينها اسم الجنس إذا كان بمعنى الجمع. إن في هذا الأمر خلاف بين النحاة، وما يهمنا أن هنالك منهم من يجيز الإضافة إلى اسم الجنس ويجيز القياس فيه، ومن أمثالهم الفارسي ومؤلف البسيط في النحو وهو ضياء الدين بن العلج وابن هشام وابن عصفور. وأما تعليلهم لجواز هذه الإضافة فهو أن اسم الجنس يشبه الجمع، وعندهم هذه الإضافة قياسية. يتضح أن عباس حسن في النحو الوافي والسيوطي في الهمع يقصران هذه الإضافة والقياس عليها على اسم الجنس الجمعي دون اسم الجنس الإفرادي لأنه يقع على القليل والكثير. نجد أن النحو الوافي قد شذ عن باقي هذه المصادر بقصره هذه الإضافة على اسم الجنس الجمعي، وهو الذي يفرق بينه وبين مفرده على الغالب بتاء التانيث أو بياء النسبة مقثل شجر شجرة وعرب وعربي من بين أسماء الجنس، بينما لا نرى هذا التقييد عند ابن عصفور ويبدو كذلك عن الفارسي، بل هي تتحدث عن اسم الجنس بشكل عام إذا ما قصد به الجمع. بينما لا نرى ابن عصفور يتحدث عن أي تقييد لاسم الجنس في هذه الإضافة سوى أن لا يكون المعنى هو المفرد، فظاهر كلامه جواز القياس على اسم الجنس إذا كان بمعنى الجمع. يعد الفارسي جمع المؤنث السالم بالألف والتاء مما يدل على الكثرة وليس القلة فقط، حيث جاء قال: قرأ حمزة وحده وهم في الغرفة 37 واحدة، وقرأ الباقون الغرفات جماعة 1. قال أبو علي 2. حجة حمزة في إفراده الغرفة قوله سبحانه 3 أولئك يجزون الغرفة بما صبروا الفرقان 75. فكما أن الغرفة يراد بها الجمع والكثرة كذلك قوله وهم في الغرفة أمن 37 يراد بها الكثرة واسم الجنس. وحجة الجمع قوله لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية الزمر 20. وقوله لنبوئنهم من الجنة غرفا العنكبوت 58. فكما أن غرفا جمع كذلك الغرفات ينبغي أن يكون جمعا 4. فإن قلت إن الغرفات قد تكون للقليل واسم الجنس للكثير واستغراق الجميع 5، فإن الجمع بالألف والتاء كقوله سبحانه إن المسلمين والمسلمات الأحزاب 35، وقول حسان لنا الجفنات الغر 6. فهذا لا يريد إلا الكثرة لأن ما عداها لا يكون موضع افتخار. الحجة للقراء 7/6/22. وهنا نقول إذا كان عنده جمع المؤنث السالم قد يقع للقلة والكثرة ويجوز إضافته إلى الأعداد 3 إلى 10 فلا مانع إذن من إضافة اسم الجنس إن دل على القلة والكثرة على هذه الأعداد. وفي محاولة لفهم مذهب الفارسي الذي يجيز الإضافة إلى اسم الجنس رجعنا إلى كتابه الحجة للقراءات 7 من أجل التحقق من نظرته ومعاملته لاسم الجنس وما يندرج عنده تحت هذا التعريف. فماذا رأينا؟ فعنده كل لفظ يقع على القليل والكثير يندرج تحت اسم الجنس، مثل كلمة صلاة فهي قد تقع على الصلاة الواحدة وعلى عدة صلوات مجتمعة، وكلمة فهي تقع على القليل والكثير أيضا، لذا فهي اسم جنس، فالكلمة الواحدة كلمة، والخطاب كلمة، والقصيدة كلمة. وكذلك كلمة الليل والريح فهي كلها اسم جنس يقع على القليل والكثير، حيث جاء وقرأ حمزة والكساء على صلاتهم المؤمنون 9 واحدة والباقون على صلواتهم جماعة 2. وجه الإفراد أنه مصدر واسم جنس فيقع على الكثرة وإن كان مفردا في اللفظ. الحجة للقراء 7 5/287. وجاء وأما قوله كلمات فالكلمات جمع كلمة، والكلمة اسم الجنس لوقوعها 3 على الكثير من ذلك والقليل. قالوا
قال امرؤ القيس في كلمته يعنون قصيدته، وقال قص في كلمته يعنون خطبته. وقال ابن الأعرابي يقال لفلان كلمة شاعرة أي قصيدة. وقد قيل لكل واحد من الكلم الثلاث كلمة، فالكلمة كأنها اسم الجنس لتناولها الكثير والقليل 4. كما أن الليل لما كان كذلك وقع على الكثير منه أو القليل 5، فالكثير نحو قوله وجعلنا الليل لباسا النبأ 10، ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا. الحجة للقراء السبعة 2/31. وجاء فيجوز أن تكون الريح يراد بها الجنس، فإذا كانت للجنس كان على القبيلين العذاب والرحمة، فإذا جاز أن يكون للجنس جاز أن يقع على الجمع مستغرقا له، وجاز أن يقع اسم الجنس على البعض كما قال وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل. الصفات 137 إلى 138. الحجة للقراء السبعة 2/258. ضياء السالك إلى أوضح المسالك 4/103. محمد عبد العزيز النجاري. أي إذا كان التمييز لفظ 100 فإن لفظها مفرد، وإن كانت جمعا في المعنى لأنها 10 عشرات، وهو حد جمع القلة. وكذلك إذا كان اسم جمع كقوم ورهط، أو اسم جنس كنحل وبقر، والغالب في هذين النوعين أن يكون مجرورين بالحرف من، تقول 3 من القوم فازوا، و5 من البقر ولدت، ومنه قوله تعالى فخذ 4 من الطير. ومن جرهما بالإضافة قوله تعالى وكان في المدينة 9 رهط. وقوله عليه السلام ليس فيما دون 5 ذود صدقة، قيل والأحسن قصره على السماع. شرح التصريح على التوضيح أو التصريح بمضمون التوضيح في النحو 2/454. خالد بن عبد الله بن أبي بكر بن محمد الجرجاوي الأزهري زين الدين المصري، وكان يعرف بالوقاد، المتوفى 905. وقد يختلف كل واحد من هذه الأمور الثلاثة، وهي الجمع والتكسير والقلة، فيضاف للمفرد في مسألتين: إحداهما أن يكون اسم جمع، وذلك قليل نحو 9 رهط النمل 48 واو 5 ذود 1، والثانية في لفظ واحد، وذلك إن كان نحو 300 و900، لأن 100 وإن أفردت لفظا فهي جمع معنى لأنها 10 عشرات وهو عدد قليل. قاله الموضح في الحواشي: 100 من باب سنة. وأما النحو الوافي ففي هذا السياق عن جمع المذكر السالم وملحقاته يقول: المراد من باب سنة كل اسم ثلاثي حذفت لامه وعوض عنها تاء التأنيث المربوطة، ولم يعرف له عند العرب جمع تكسير معرب بالحركات، ولم يعرف له أيضا مفرد مذكر، ورد عنهم مجموعا بالواو والنون أو بالياء والنون. الغالب في باب سنة وأخواتها أن ما كان منه مفتوح الفاء في المفرد فإنه يكسر في الجمع، مثل سنة وسنين. وما كان مكسور الفاء في المفرد لم يتغير في الجمع، مثل 100 ومئين. وما كان مضموم الفاء يجوز فيه الكسر والضم، مثل ثبت وثبين. ألف ها النحو الوافي 149 إلى 150. إضافة: نظرا لمنع بعض النحاة إضافة هذه الأعداد إلى جموع الكثرة، نرى بأن هؤلاء لم يجيزوا إضافتها إلى اسم الجنس الإفرادي لوقوعه على القلة والكثرة أيضا. لذلك فمن النحاة من قيد اسم الجنس في هذه الإضافة باسم الجنس الجمعي، وهنالك من لم يتقيد به بل أجاز الإضافة للإفرادي أيضا، مثل ابن عصفور الإشبيلي في كتابه المقرب وكتابه شرح جمل الزجاجي، وابن علج الإشبيلية. ويفهم من عدم التقيد هذا إجازة الإضافة لاسم الجنس على نوعيه. ومن الدلائل على إمكانية إضافة هذه الأعداد إلى اسم الجنس بنوعيه الجمعي والإفرادي أو إلى جموع الكثرة أو إلى ما يقع على القلة والكثرة ما يلي:
إضافة هذه الأعداد إلى صيغ جمع الكثرة وارد في مثل قوله تعالى 3 قروء، فلا مانع من هذه الإضافة لما يدل على الكثرة. هنالك من النحاة من يعتبر جمع المذكر السالم والمؤنث السالم أنها تقع أيضا على القليل والكثير وليس فقط جموع قلة مثل الفارسي ينظر 5 أعلاه، إذ يقول الآليسي في روح المعاني ما يلي: على أن جمع القلة كثيرا ما يوصله المقام إلى جمع الكثرة، على أن بعض المحققين المحقيين من أرباب العربية ذهب إلى أن الجمع المذكر السالم صالح للقلة والكثرة، فاختر لنفسك ما يحلو. كما ويتضح من بحث في منهج أبي علي الفارسي أنه يشابه بين اسم الجنس الإفرادي وبين الجمع السالم من حيث دلالتها على القلة والكثرة. ينظر أعلاه 5 6. ومن هذا التشابه بين الجمع السالم واسم الجنس الإفرادي، وبما أن الجمع السالم يجوز إضافته إلى الأعداد 3 إلى 10 رغم وقوعه على القليل والكثير، فمن المنطقي أن تجوز إضافة اللفظ الذي يقع على القليل والكثير أيضا إلى هذه الأعداد مثل اسم الجنس الإفرادي.